بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم راح نتكلم عن إمكانية تسريع وزيادة سعة الرام عن طريق الهارد ديسك. طبعا هذه خاصية تقدر تسويها عن طريق جهازك بدون إضافة رامات وهو انك تستقطع من البارتيشن حقك، سواء السي او الدي او ايا يكن، تقتطع مساحة تضيفها إلى الرامات. وطبعا طريقتها ما هي صعبة. نروح على جهاز الكمبيوتر ونضغط رايت كليك، نروح على الخصائص، نروح على إعدادات النظام المتقدمة. طبعا يفتح معنا المربع هذا، نروح على إعدادات، بتفتح معنا الشاشة هذه. في هنا خيارات متقدمة. طبعا نروح على تغيير المربع هذا. الآن نشيل الصح اللي على المربع هذا، ونختار البارتيشن اللي هو من القرص الصلب، سواء الدي او السي او الاف او حتى تقدر تسويها على اليو اس بي، ولكن يفضل تكون من نفس الجهاز. والعادة الدي يكون فيه مساحات فاضية أكبر، لذلك أنا بقتطع من الدي، بأضيف للبارتيشن حقين لأنه بس نحط الحجم المخصص. طبعا الواحد جيجا بيكون حسابيا 1024. فأنا إذا أبغى أقتطع 4 جيجا أضيفها للرامات عندي، بتكون الرقم 4096. ونحط برضو في المربع الثاني 4096. الآن نسوي تعيين فقط. تعيين الآن تم الاقتطاع من الدي، ونسوي موافق. طبعا تحتاج إلى إعادة تشغيل الكمبيوتر، وطبعا بيكون عندك الجزء هذا مقتطع للرامات، لأن بعض الأجهزة يكون الرامات فيها ضعيفة وتبطئ شغل البرامج ويصير الجهاز بطيء. هذه الطريقة جدا سهلة، وأحيانا تكون عندك الدي فاضية، يعني ما تستقطع منها شيء. فهذا حل لهذه المشكلة. أرجو لكم الفائدة، وأشكر لكم حسن الاستماع. بسم الله. طبعا لمشاهدة الفيديو بشكل واضح، فقط من خيارات الفيديو في اليوتيوب نروح على الجودة، وإذا ما كان عندك 720 تحطها على 720 علشان يكون الفيديو واضح. وأشكر لكم من جديد.